let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on let's celebrate, celebrate. Let's celebrate. Allah Allah, thank you for this day. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب جميع الاخوان المتابعين تاع قناة ليكسبير مرة اخرى في فيديو جديد. هاد لا فيديو غادي يكون لا فيديو الاولى في واحد لا بلاي ليست جديده اللي غادي نبداوها، غادي نسميوها كونسيبت ولا دي نوسيون، اللي غادي نحاولوا نشوفوا فيها لي كونسيبت اللي عندهم علاقة بالدومين تاع ليكونومي ونتاع لا جيستيون. اول فيديو في هاد لا بلاي ليست غتكون على لا نوسيون تاع ليزينغ ولا لو كري دي باي. كاع اللي عنده دي سوجيستيون على لي كونسيبت اللي باغينا نشوفوهم في دي فيديو ونديروا لهم الشرح في لي فيديو اللي جايين، حاولوا تكومونتيو تحت هاد لا فيديو، تعطيونا الاقتراحات نتاعكم على لي نوسيون اللي باغينا نشرحوهم باش نديروهم في الفيديوهات اللي جايين ان شاء الله. دونك هاد لا فيديو غادي نبداو بلا نوسيون نتاع لو ليزين ولا سو كون ابل لو كري دي باي. قبل ما نبداو الفيديو كنبغي نشكركم على التعليقات الزوينه اللي كتخليو لينا واللي كيشجعونا باش نخدموا اكثر. دونك دو كوا il s'agit. Donc نبداو بلا définition تاع le leasing. Le leasing ou crédit bail est un contrat de location à durée déterminée avec ou sans option d'achat qui permet à une entreprise de profiter d'un bien à moyen ou long terme sans en être propriétaire. يعني أن le leasing ولا le crédit bail كما بغينا نسميوه سوا لو ليزين ولا لو كريدي باي هو كونطرا نتاع كراء، يعني عقد نتاع كراء اللي المده ديالو كتكون محدده واللي كتكون سوا عندنا لا بوسيبيليتي اننا نشريو داك لو بيان من بعد لو كونطرا ديال لا لوكاسيون، ولا ما عندناش لا بوسيبيليتي، يعني سا ديبون من لي كونديسيون نتاع لو كونطرا. وهاد لو ليزين ولا لو كريدي باي كيمكن لونتربريز باش انها تستغل واحد لو بيان ديكيبمون باغ اكزومبل بلا ما يكون لا بروبريتي ديالها، يعني بلا ما يكون ديالها، يعني كتستغلو، يعني كدير له ليكسبلوطاسيون ولكن هو ماشي بروبريتي ديالها، ما كاينش في لو بيلون نتاعها. Il s'agit d'un mode particulier de financement des investissements. Cela consiste pour une société financière appelée crédit bailleur à mettre à disposition d'une entreprise un bien d'équipement pour que cette dernière puisse en jouir pendant une période déterminée en contrepartie du paiement d'une redevance périodique. يعني أن le leasing ولا le crédit bail هو واحد le mode de financement، يعني كاين بزاف تاع لي مود دو فينانسمون، parmi les modes de financement تاع les investissements نتلاقاو le crédit bail ولا le leasing. هاد لو ليزين عندنا واحد لا سوسيتي فينانسيير كتسمى اون سوسيتي دو ليزين اللي كتشري واحد لو بيان ديكيبمون لواحد لونتربريز وكتكريه لها. يعني انايا اون طونك انتربريز غادي نمشي ديك لا سوسيتي دو ليزين غادي نقول لها بغيت واحد لو بيان ديكيبمون، نوري لها داك لو فورنيسور اللي يبيع داك لو بيان، هي الا اقتنعت من لو بروفيل نتاعي غادي تشري داك لو بيان وتكريه لي. دونك هذه اون غرو لوبيراسيون تاع لو ليزين ولا تاع لو كريدي باي. انا منين هي غادي تكري لي داك لو بيان غادي نبقى نخلص لها واحد لو مونطون شاك بيريود، جينيرالمون كتكون باغ موا. دونك هاد لا بيريود كتكون شاك موا نخلص لها واحد لو مونطون اللي كنسميوه رودوفونس دو كريدي باي. كي اون سون لي زاكتور، يعني شكون هما لي زاكتور اللي كيكونوا في هاد لوبيراسيون تاع لو كريدي باي. Le contrat de leasing est établi entre trois acteurs qui sont. Donc le contrat de le leasing كتكون ما بين 3 نتاع لي زاكتور، يعني فيها 3 نتاع الاشخاص ولا 3 ديال لي انديفيدو اللي كيكونوا في هاد لوبيراسيون. اولا عندنا لو فورنيسور دو ماتيريال، يعني لو فورنيسور اللي كيديسبوز دو ماتيريال فولو، يعني الفورنيسور اللي عنده داك الماتيريال اللي بغات تخدم به الشركه. ثانيا عندنا le crédit preneur, c'est-à-dire l'entreprise qui loue le matériel. يعني ثانيا عندنا le crédit preneur، يعني ديك l'entreprise اللي باغيه انها تاكسبلواتي داك لو ماتيريال اللي كاين عند هاد لو فورنيسور هذا. ثالثا عندنا le crédit bailleur qui se charge de financer le matériel. يعني ثالثا عندنا لا سوسيتي دو ليزين ولا اللي كنسميوها لو كريدي بايور، هي هذيك لا سوسيتي هي اللي غادي تفينونسي داك لو ماتيريال، يعني غادي تشريه من عند لو فورنيسور دو ماتيريال وغادي تكريه
l'entreprise اللي كنسميوها في هذه الحالة le crédit preneur. Comment fonctionne le leasing? illustration باش نعرفوا كيفاش هاد لو ليزين كيتمشى غادي نشوفوا واحد illustration على واحد l'exemple. Un entrepreneur souhaite s'équiper d'un tracteur neuf pour développer son activité agricole. Il envisage donc de recourir au crédit bail. يعني ان عندنا واحد l'entrepreneur اللي بغى يطور من l'activité ديالو داكشي علاش بغى انه يحصل على واحد لو تراكتور جديد باش يحصل على لو تراكتور جديد قرر انه يلجأ لو كريدي باي. دونك نشوفوا لوبيراسيون كيفاش كتمشى. ادميتون كو هذا هو لونتربرونور نتاعنا، هذا هو لو فورنيسور اللي عنده لو ماتيريال اللي هو اون لوكورونس لو تراكتور نوف، وهذه هي لا سوسيتي نتاع لو كريدي باي ولا لا سوسيتي نتاع الليزين، يعني لي دو ابيلاسيون سون كوريكت. ادميتون كو هذا لونتربرونور مشى عند لو فورنيسور ديكيبمون وشاف لو تراكتور اللي عجبو، يعني شاف كاع لي زوفر نتاع لو فورنيسور ديال الماتيريال وعجبو هاد لو تراكتور هذا. في هاد لوكا هادي يمشي هاد لونتربرونور غادي يمشي عند لا سوسيتي دو ليزين وهادي يحط لو دوسي ديالو، يعطي لها الوراقي اللي طلبتهم باش انه يعني كيطلب منها انها تمشي تشري داك لو ماتيريال باش تكريه له، يعني في اطار هاد لوبيراسيون تاع لو ليزين ولا تاع لو كريدي باي. من بعد هاد لا سوسيتي نتاع الليزين الا اقتنعت بالدوسيي ديال هاد لونتربرونور، عرفت بلا ما هاد لونتربرونور انه سولفابل يقدر يخلص، شافت بلا ما لو دوسيي ديالو يعني كويرون، يعني عنده كاع ساتيسفي كاع لي كونديسيون اللي طلبتهم هي، هادي تمشي عند لو فورنيسور نتاع ليكيبمون وهادي تشري منه هاد لو تراكتور، تشريه من عنده. هذا هو التراكتور اللي كان طلبو لونتربرونور وهادي تخلصو في هاد لو تراكتور. في هاد الحاله هادي هاد التراكتور غادي يولي لا بروبريتي ديال لو ليزين، ماشي يبقى نتاع لو فورنيسور ديكيبمون، غادي يولي ديال هاد لا سوسيتي دو كريدي باي لحقاش صافي شراتو من عنده. من بعد هاد لا سوسيتي دو ليزين من بعد ما شرات ليكيبمون من عند لو فورنيسور دو ماتيريال ومن بعد ما ولا لا بروبريتي نتاعها غادي تمشي تكريه لونتربرونور الاول كاع اللي كان محط عندها لو دوسي نتاعو. وبيان سور كل بيريود جينيرالمون كتكون ان موا كيبقى يفيرسي لها واحد لا سوم دارجون، هادي يكونوا متفقين عليه بيان سور في لو كونطرا نتاع لو ليزين ولا لو كونطرا نتاع لو كريدي باي اللي كنسميوه رودوفونس نتاع لو كريدي باي. دونك هذه هي لوبيراسيون نتاع لو كريدي باي هكا كتمشى، كتكون اونتر 3 اكتور، كيكون لونتربرونور ولا لا سوسيتي ولا لونتربريز ou le fournisseur d'équipement ou la société de leasing ou la société de crédit bail. Donc, نشوفوا من بعد هاد l'opération à la fin du contrat le crédit preneur a 3 possibilités. يعني من بعد le contrat من بعد la durée ديال le contrat le crédit preneur عنده 3 possibilités، عنده 3 ديال الامكانيات. La première possibilité انه يريستيتوي لو بيان، يعني يرجع لو بيان لا سوسيتي دو ليزين لحقاش كملت لو كونطرا، حنا درنا لو كونطرا قلنا بلا ما باغ اكزومبل هادي لونتربرونور يكري على لا سوسيتي دو ليزين هاد لو تراكتور على واحد لا دوري ديال 3 زون، الا كملت ديك لا دوري عنده الحق، عنده لا بوسيبيليتي انه يرجع لو بيان صافي ما بقاش عنده، يردو لا سوسيتي دو ليزين. ولا لا دوزيام بوسيبيليتي انه renouveler le contrat avec de nouvelles conditions، يعني يديروا كونطرا اخرى باغ اكزومبل من بعد ديك 3 زون غادي يديروا كونطرا اخرى يعاود يكري لو تراكتور، ولكن لي كونديسيون يتبدلوا. جينيرالمون لي رودوفونس دو كريدي باي كيكونوا هاودين بارابور لي رودوفونس الاولى لحقاش لو بيان درنا له لامورتيسمون. دونك كيما كتعرفوا مع الوقت مع لينوفاسيون وداكشي دونك لا فالور ديال لو بيان كتنقص، داكشي علاش جينيرالمون لا رودوفونس ديال لو كريدي باي كتنقص حتى هي منين كنديروا لو رونوفالمون تاع لو كونطرا. ولا لا troisième possibilité انه lever l'option d'achat et devenir propriétaire en achetant le bien. donc هنايا la troisième possibilité انه يشري كاريمون لو بيان، دونك من بعد ما كملت لو كونطرا يمشي عند لا سوسيتي يقول لها جو في اكزercer l'option d'achat، غادي يشري داك لو بيان واللي كتكون لو مونطون نتاع لاشا ولا سكون ابل لا سيسيون بالنسبه لا سوسيتي دو ليزين كيكون ديجا في لو كونطرا نتاع لو كريدي باي اللي داروها في لو ديبار.
شوفوا maintenant les avantages et les inconvénients نتاع هاد le mode de financement d'investissement. Le premier point d'avantage, la possibilité pour l'entreprise locatrice d'assurer la totalité de financement de l'investissement sans pour autant avoir à fournir aucun apport personnel. كما قلت لكم هاد le contrat de crédit bail داك l'entrepreneur اللي شفناه في l'illustration ما شرى والو ما حط حتى حاجه ما شرى حتى حاجه من عندك لو فورنيسور ديكيبمون. لو مونطون توتال تاع داك لو تراكتور شراتو لا سوسيتي دو ليزين هو بقى يكري من عندها دونك ما كان اوكان ابور بيرسونيل بالنسبه لونتربرونور دونك هذا افونتاج. Deuxième point, étant considérés comme des charges d'exploitation, les montants des loyers de crédit bail sont déductibles de l'impôt sur les bénéfices. يعني ان دوك لي رودوفونس دو كريدي باي هذوك لي مونطون اللي كيخلصهم داك لونتربرونور اللي شفناه في ليلستراسيون كيخلصهم كل بيريود جينيرالمون قلت لكم كل موا كيكونوا ديدكتيبل دو لامبو يعني كيكونسيديريهم كوم ايتون دي شارج كيف كنحسبوا لو ريزولتا كنديروا لو ريزولتا كتساوي توتال برودوي موان توتال شارج وبما ان لي شارج نتاع هاد لونتربرونور طلعوا دونك لو ريزولتا ديالو غادي يتنقص دونك لا باز امبوزابل غادي يتنقص et par conséquent l'impôt على le résultat غادي يتنقص دونك هذا avantage آخر. بالنسبة les inconvénients, le premier point, généralement le montant investi dans un crédit bail est nettement supérieur à celui engendré par un prêt bancaire. Généralement هاد l'opération تاع le crédit bail كتكون une opération coûteuse بالنسبة للentrepreneur اللي شفناه في l'illustration لحقاش ديك la société de leasing ولا de crédit bail من بعد ما تشري داك le bien ou كتكريه داك لونتربرونور دوك لي رودوفونس تاع لو كريدي باي كيكونوا جينيرالمون غاليين بارابور لي مونسياليتي ولا لي زانيوتي اللي كيخلصهم الا كان دار ان اوبرا بانكير. Le deuxième point d'inconvénient, la palette de choix des biens ou là les matériels elle n'est pas illimitée يعني داك لو choix اللي عند l'entrepreneur اللي شفناه par exemple في l'illustration le choix اللي عنده limité بزاف. Donc les entreprises de crédit bail peuvent refuser d'acquérir un bien ou un matériel si elles jugent qu'il est obsolète ou si elles estiment qu'il sera difficile de le revendre au terme du contrat de location. يعني أن هاد واحد l'inconvénient آخر بالنسبة le mode de financement de crédit bail c'est que la palette de choix ديال les biens بالنسبة l'entrepreneur اللي شفناه في l'illustration كيكون limité بزاف. Par exemple, إلا كانت شافت ديك لا سوسيتي دو ليزين ولا ديال لو كريدي باي أن داك لو بيان اللي بغاه لونتربرونور وشفناه في ليلوستراسيون داك لو تراكتور شافتو بلا ما اليو اوبسوليت ولا شافت بلا ما غاديش تقدر تبيعو من بعد ما تكمل لو كونطرا دونك دون سو كا تقدر انها ترفض باش انها تشري داك لو تراكتور وانها تكريه لداك لونتربرونور. هذا هو احسن جواب على السؤال اللي كان في لا فيديو اللي سبقت واللي كان c'est quoi la différence entre la dépense et la charge. وهذا هو السؤال نتاع الفيديو اللي جاي حاولوا تجاوبوا عليه تحت السؤال اللي غادي تلقاوه في اول تعليق في الفيديو السابق.